عيد أعاد، والله أعلم. هل للمرضع والحامل أن يفطر في؟ المرضع والحامل مخاطبتان بالصيام كما أن غيرهما مخاطب، فهو من أهل الإسلام. لكن إن خشيت المرضع على الرضيع أو الحامل على الجنين من التلف أو على نفسها جاز لها الفطر وتعيد. أيهما أفضل للمسافر، أن يفطر أم أن يتم الصيام؟ الله أعلم، كل قد ورد عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. لكن إن كان السفر ليس بشاق والمسافر بإمكانه أن يصوم